السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. كنرحب بالجميع وكنتمنى إن شاء الله تكونوا في أحسن الأحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم كنقترح لكم بندانة بغرزة الضفيرة. يمكن لكم تشتغلوها لأي مقاس. الفكرة بسيطة جدا. الضفيرة كنعملوها انطلاقا من 4 شرائط. طريقة عمل الشريط بسيطة جدا وسهلة كما غادي تشوفوا معايا في الشرح. فقط لازم تنتبهوا مليح لطريقة عمل الضفيرة انطلاقا من الشرائط. نخليكم مع الشرح بالتفصيل وفرجة ممتعة. على بركة الله. بالنسبة للخيط غادي نشتغل بخيط صوف متوسط السمك وبكروشي رقم 3 ملم. سبق لي اشتغلت سلسلة البداية بقياس دوران الرأس وما كيهمش عدد السلاسل. في بداية السطر كنرتفع ب2 سلاسل، كناخد لفة، كنرجع للسلسلة الثالثة، كنشتغل غرزة نصف عمود، غرزة نصف عمود في السلسلة الموالية، غرزة نصف عمود كذلك في السلسلة الموالية، غرزة نصف عمود في السلسلة الموالية، ونستمر في كل سلسلة كنشتغل غرزة نصف عمود. نستمر حتى ننهي جميع السلاسل ونعاود نرجع معكم. كما كتلاحظوا انتهيت من السطر الاول. السطر الثاني غادي نشتغلوا في الحلقه الخلفيه للغرز. كما كتعرفوا جميع ان الغرزه كتكون من حلقه اماميه اللي هي هذه وحلقه خلفيه. العمل ديالنا غادي يكون في الحلقات الخلفيه للغرز في هذه الاماكن. مع بداية السطر الثاني كنرتفع ب2 سلاسل، كناخد لفة مباشرة في الحلقة الخلفية للغرزة الأولى. كما كتلاحظوا هذه هي الحلقة الخلفية للغرزة الأولى، كنشتغل فيها غرزة نصف عمود. كنعاود ناخد لفة مباشرة في الحلقة الخلفية للغرزة الثانية، كنشتغل فيها كذلك غرزة نصف عمود. في الحلقة الخلفية للغرزة الثالثة كنشتغل أيضا غرزة نصف عمود. في الحلقة الخلفية للغرزة الموالية كنشتغل غرزة نصف عمود. في الحلقة الخلفية للغرزة الخامسة ونستمر على هذا النحو. كنشتغل في الضلع الخلفي أو الحلقة الخلفية لكل غرزة غرزة نصف عمود. نستمر على هذا النحو حتى كنهي السطر. من بعد ما كنهي هذا السطر الثاني وبنفس الخطوات باش اشتغلنا الشريط الاول كنشتغل 3 أشرطة أخرى بنفس الطول، يعني في المجموع كنشتغل 4 شرائط متساوية. من بعد ما كنشتغل الشريط الرابع الأخير كنخلي الخيط ما كنقصوش. عندي هنايا 3 شرائط أخرى متساوية. دابا غادي نجمع الشرائط. كنرتفع بسلسلة واحدة وكنشتغل على طرف الشريط مباشرة في هذا المكان. كنشتغل غرزة حشو وفي نفس المكان نضيف غرزة حشو الثانية، يعني مقابل السطر الثاني ومقابل السطر الأول كنشتغل غرزة حشو ثالثة. كناخد الشريط الثاني وكنربطه مع الشريط الأول، وكما كتلاحظوا الشرائط كلها على وجهها. كنشتغل في طرف الشريط الثاني، كندخل الكروشيه مقابل السطر الثاني في هذا المكان وكنشتغل غرزة حشو، غرزة حشو في هذا المكان، ثم غرزة حشو ثالث على الشريط الثاني في هذا المكان. وكنستمر على هذا النحو. كنجيب الشريط الثالث كذلك كيكون على الوجه وكنشتغل على طرف الشريط الثالث 3 غرز حشو بنفس الخطوات كي اشتغلت على
طرف الشريط الثاني. كنشتغلوا على طرف كل شريط 3 غرز حشو، وبنفس هاد الخطوات غادي نشتغل على طرف الشريط الرابع. من بعد ما كنشتغل على طرف الشريط الرابع غادي تكون عندي في المجموع 12 غرزة حشو في السطر. كنلف كنرتفع بسلسلة واحدة، كنشتغل على الغرزة الأولى، ما كنكملش الغرزة مباشرة في الغرزة الثانية. كذلك كتكون عندي 3 غرز كنسحبهم في الغرزة الأولى والثانية، عملت تناقص. من بعد كنشتغل على كل غرزة غرزة حشو حتى كنوصل آخر غرزتين. من بعد ما كنوصل آخر غرزتين كنعمل فيهم بدورهم تناقص، كنشتغل غرزة غير مكتملة ثم غرزة غير مكتملة على الأخيرة. كتكون عندي 3 غرز كنسحبهم دفعة واحدة. بنفس الخطوات كعملت في بداية السطر عملته في نهاية السطر. في نهاية هذا السطر غادي يبقى عندي 10 غرز في السطر. كنعاود نلف كنرتفع بسلسلة واحدة وكنشتغل على كل غرزة غرزة حشو. من بعد ما اشتغلت 3 اسطر في الطرف الاول للبندانه كنوقف العمل حتى كنعمل الضفيره، عاد نعرف عدد الاسطر اللي غادي نضيف. كنحط البندانه على هذا الشكل على الوجه ديالها، وكنحط شي حاجه على طرف البندانه باش نتقلها. دابا غادي نعملوا الضفيره، وفي هذه المرحله ركزوا مليح. عندي 4 شرائط كما كتلاحظوا. كناخذ الشريط الاول كنوضعه على الشريط الثاني على هذا الشكل. في هذه المرحله باش توضح لكم الفكره غادي نحاول نمشي معكم شويه بشويه. كناخذ الشريط الثالث وكنوضعه على الشريط الرابع. من بعد كنرجع للشريطين اللي في الوسط، كناخذ الشريط الثالث وكنوضعه على الثاني وكنحاول نقد مليح. هاد الخطوات اللي عملت معكم هي اللي غادي تبقى تعاود وتكرر على طول البندانه. كنكرر من جديد، كناخذ الشريط الاول كنوضعه على الثاني، كنعاود ناخذ الشريط الثالث كنوضعه على الرابع، كنرجع للشريطان اللي الوسط كناخذ الشريط الثالث وكنوضعه على الثاني. ودائما وانا كنضفر وكنقاد الشرائط مليح باش في الاخير ما نحصلش على شريط كبير وشريط صغير، لازم يبقوا متساويين. كنعاود نفس العمليه من جديد. كناخذ الشريط الاول وكنوضعه على الشريط الثاني، كنعاود ناخذ الشريط الثالث وكنوضعه على الرابع، كنرجع للشريطان اللي الوسط كناخذ الشريط الثالث وكنوضعه على الشريط الثاني. ودائما حنا كنضفروا الشرائط وفي نفس الوقت كنقادوا العمل ديالنا باش في الاخير ما نحصلوش على شريط صغير وشريط كبير، لازم يبقوا في نفس الطول. ونستمر على هذا النحو. دائما كنجيب الشريط الاول كنحطه على الثاني، من بعد الشريط الثالث على الرابع، وكنرجع للشريطان اللي الوسط كنجيب الشريط الثالث وكنحطه على الثاني، وكنستمر على هذا النحو على طول البندانه. غادي نستمر على هذا النحو حتى ننهي الضفيره ونحاول نرجع معكم. كما كتلاحظوا انهيت الضفيره في الاخير كنثبت الشريط الاول على الثاني والثالث على الرابع في نفس الاتجاه باش نهيت الضفيره. وكما كتلاحظوا لازم في الاخير تحصلوا على نفس طول الشرائط. الشرائط عملناهم قياس دوران الراس، ولكن من بعد ما عملنا الضفيره كينقص طول البندانه. اذا من بعد ما كتوصلوا لهذه المرحله كتقيسوا البندانه والطول اللي نقصناه كنكملوا بغرز حشو في الطرف الاول والطرف الثاني للبندانه.
مع العلم ان عدد الاسطر اللي نشتغلوا في الطرف الاول نفس عدد الاسطر اللي كنشتغلوا في الطرف الثاني. الباندانا كتكون مرنه جدا، ودابا غادي نشتغلوا على الطرف الثاني للباندانا بنفس خطوات الطرف الاول، يعني غادي نشتغلوا على الاطراف الثانيه للشرائط. كنجي وكنبدا من الشريط الاول، ودائما كنحافظ على نفس الاتجاه اللي انتهت به الضفيره. هذا هو الشريط الاول. غادي ندخل الكروشي مقابل السطر الاول، يعني بنفس الخطوات كي اشتغلنا على الطرف الاول للشرائط نشتغلوا على الطرف الثاني. كندخل الخيط اللي سبق عملت فيه عقده البدايه، كنرتفع بسلسله واحده، ومقابل السطر الاول كنشتغل غرزة حشو وغرزة حشو في هذا المكان، غرزة حشو ثالثة مقابل السطر الأول للطرف الشريط الأول. كنمر لطرف الشريط الثاني وكنشتغل عليه بنفس خطوات كي اشتغلت على طرف الشريط الأول. على طرف كل شريط كنشتغل 3 غرز حشو. من بعد كنمر لطرف الشريط الثالث وكنشتغل عليه 3 غرز حشو، ودائما كنحافظ على اتجاه الشرائط باش انتهت الضفيره. كنمر لطرف الشريط الرابع وكنشتغل عليه بدورو 3 غرز حشو. في نهاية السطر غادي نحصل على 12 غرزة حشو، وبنفس الخطوات كي اشتغلنا الطرف الاول غنشتغلوا الطرف الثاني وكنعملوا فيه نفس الاسطر. مع بداية السطر نرتفع بسلسلة واحدة وكنعمل التناقص اول غرزة وثاني غرزة. من بعد كنشتغل على كل غرزة غرزة حشو حتى كنوصل اخر غرزتين. من بعد ما كنوصل اخر غرزتين كنعمل فيهم كذلك التناقص بنفس الخطوات كي عملتو في اول غرزتين. غادي تبقى عندي في السطر 10 غرز حشو، ونكمل العمل ديالي بشكل عادي بنفس الخطوات كي اشتغلت على الطرف الاول. نهيت العمل في الطرف الثاني للبندانه، كنجيب الطرف الاول وكنحطو على الطرف الثاني بهذه الطريقه وكنعمل غرز منزلقه. هذه العمليه يمكن لكم تعملوها بواسطه الابره والخيط. دابا راه كنشتغلوا على خلف البندانه. كندخل الكروشي في اول غرزه في الطرف الثاني للبندانه، وكنعاود ندخلو في الغرزه الاولى الطرف الاول للبندانه، كنعمل منزلقه، كنمر للغرزه الثانيه للطرف الثاني وكنعاود ندخلو في الغرزه الثانيه للطرف الاول وكنعمل منزلقه، ونستمر على هذا النحو. كنمر للغرزه الثالثه وكندخل فيهم الكروشي في الطرف الاول والطرف الثاني، كنعمل منزلقه ونستمر على هذا النحو حتى كنكمل الغرز. الفيديو ديال اليوم وصل للنهايه ديالو، كنتمنى الاقتراح ينال الاستحسان ديالكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، الى فيديو قادم بحول الله.